ميتكن. شكرا. ايوا خص الاطباء عاوتاني ياك تيلقاو الدواء، كل داء ليه دواء. ايوا يلقاو لينا الدواء لهاد اسميتو افوار خزان رزق. ويضرب شيشة ولا معسل ويقول مع عندي زهر ناري وع الزهر وينتي على الزهر حياني وع الزهر ووديك وولدك يا ولدي إذا وحدي ولدي يا حياني أنا شبو شاد يا ولدي شتي ملكتي مقرك اشتوا مالك ما كنتيش مقرك ملكتي مقرك كنتي ديما تبرك حدايا ودوي معايا وتقول لي ها سكينه سكينه وانا نقول لك ها ها ونضحكوا ونقشفوا وديما بارك حدايا وبخير دابا ملي عاد عندك فلوس ولات فيك العياقه وتبع صيز صاحبي اجي كاعي شباغي دوي مع دماغي شنو كتعاني الشعب كاع كيعاني الوزاره شفاره والحكومه ديال بلعاني بلاجي مرشح الفلاني كلاني اش درتي باش ما يطلعش عاوتاني هذا الراجل صدق ليا ولا صدق ليا الحمد لله هاي هاي في الاول اولي كنت عا نهضر معاه يزنفرني نقول له غدا نقول لك لا جلسي قلت لي انت يا خاصني نقلب لك على شي طريحه دابا تكالمه تكالمه قول لهم حميد انتم غتسمعوا بودنيكم حميد ياك مرتك ظريفه معاك قول لهم لا فريتي ما تكذبش ياك موك لك مزيان وما يبغيش ليا امه طهرت اختي ما بغيش ليا امه باي ما عرفتش ما بغيهاش ليا ما عرفت اختي من عند الله ولا من عند العبد كانت من عند الله مرحبا بارك كانت من عند العبد لا اسمح لي ما يبغيش خواتاتو يتصدى لي على امي ها يقول لي نصيب بقى نشوف امك هذه عمركم ما سمعتوش واحد يموت على نسيبته ها يموت على نسيبته اللي ساكته مسكوته تخدم العلقه الحب المشبك داك الشيء كلشي الزين المحبه والموده شي حاجه خايبه ما نديروهاش ياك احمد يا خليتي في قلبي جرح خليتي فيا كيما تبراوش من بعدك ما شفت انا فرح يا ولي ما جربتش ما يدراوش خليتي لا مزيان والله تصرعتك عادشا واش انت حماقيتي ولا تسطيتي حتى الحاله ديال عليا فوجي واش عطيتك الفلوس باش ديري لي الحاله اختي راه المشكله ما كاينش في الفلوس وفين كاين المشكل المشكل فوجك اختي كيشرب